في كل زمان ومكان وفي جميع أدوار التاريخ إلى زماننا هذا. عباد أمة الإسلام وسر نهضتها ومبعث حضارتها وهامل لغائها ورايتها وقائد مسيرتها إلى المجد والنصر أن الشباب المسلم له دور هام في جميع مجالات الحياة الإسلامية الاجتماعية، لأن الإسلام لم ترتفع بالإنسانية رايته، ولم يمتد على الأرض سلطانه، ولم تنتشر في العالمين دعوته إلا على يد هذه الطائفة المؤمنة التي تربت في مدرسة النبي صلى الله عليه وسلم وتخرجت في جامعته الكاملة. هؤلاء الشباب من الرعي الأول هم الذين حملوا راية الدعوة إلى الله ورفعوا لواء الجهاد المقدس، فحقق الله على أيديهم النصر الأكبر ودولة الإسلام الفتية. فالله أكبر نداؤهم والجهاد سبيلهم، والموت في سبيل الله أسمى غاياتهم. ولا يمكن للشباب أن يقوموا بدورهم وينهضوا بمسؤولياتهم ويؤدوا رسالاتهم إلا بعد أن تكتمل شخصيتهم العلمية والتعبير والاجتماعية على حد سواء. وهناك مجموعة من العوامل التي تسهم في بناء شخصية الشباب حامل راية الإسلام، وأهم هذه العوامل: الأول أن يعرف الشاب الغاية التي من أجلها خلق الله الإنسان، وهذه الغاية هي العبادة المطلقة لله تعالى، والتي من معانيها إخلاص النية لله في القول والعمل، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والولاء والبراء لله ورسوله، واتباع هدي النبي صلى الله عليه وسلم قولا وعملا ظاهرا وباطنا في الأمر والنهي، وإخراج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. الثاني أن يتصور الشباب الأخطار التي تحيط ببلاد الإسلام، حيث لا يغيب عن البال أن من أعظم المخططات اليهودية في بلاد الإسلام في العصر الحديث إقامة دولة يهودية في بلاد الإسلام التي هي مهده وقلبه النابض وإشعاره الهادي. وفي هذه الحالات الناشئة من كل أطراف الحياة والعالم، وبالأخص في العصر الراهن، يزيد فيزيد دور الشباب المسلم، لأن الشباب في كل أمة عباد نهضتها التي تقوم عليها، وهم رجال المستقبل المنتظر، فهم عاملون بما يجب عليهم من واجبات لله رب العالمين ثم لأمتهم وبلادهم، والسود عنها وعن مقدساتها، والتضجية بكل مال ونفيس في سبيل رخائها وسعادتها وعزها وكرامتها. ولا يكون الشباب كذلك إلا إذا تمسكوا بدينهم وأخلاقهم الإسلامية المستفادة من كتاب ربهم وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، الذين لن يضل من تمسك بهما ولن يشقى. فإذا اتصف الشباب بهذه الصفة السامية حينئذ يحق للأمة أن تعتز وتفتخر بهم وحد السبع الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، شاب نشأ في عبادة الله تعالى. فإذا نشأ الشباب المسلم القوي المالك لأمر نفسه في طاعة الله واستعمل جسمه وروحه وماله وما أنعم الله به عليه في مرضاته، فقد استحق من الله خير الجزاء، وكان معلوما في أهله وقومه ومواطنه لأن يريد الخير ويفعله، وإن عجز عنه دعا إليه ورغب فيه وأثنى على فاعله، وإن أرادت له معصية وزين له الشيطان
الالتزام بالدين في كل نواحي الحياة والسلوكيات. الثاني السعي لإصلاح الغير وإصلاح المجتمع، فالمسلم جد الأنانية. الثالث تداول العادات في وقتها مما يؤدي إلى الانتماء. والله الموفق بالصواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.